السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في افضل حال نتوما وليداتكم وعائلاتكم يا ربي ان شاء الله. غتقولوا طولتي الغيبه، فعلا انا صار لي اسبوع هادي ما بقيتش نزلت لكم حتى فيديو، ولكن صراحه ماشي لخاطري نظرا لظروف صحيه مريت بها. الحمد لله، اللهم لك الحمد. الانسان المسلم دائما مصاب. الله يشافينا ويعافينا ويشافيكم ويعافيكم، لا يضركم ان شاء الله. الحمد لله. دابا شويه كنتمنى من الله الشفاء الدائم لينا وليكم يا ربي. ايوا قلت مني طولت عليكم، علاش لا نحاول نحط لكم واحد الفيديو. هو ماشي طبخ وانما وصفه من وصفات الجمال للشعر. الكل منا، لا النساء ولا الرجال، كيتمنى شعر صحي لامع طويل. حتى واحد فينا ما كره هادي، ولكن كاين عندنا مكونات كيف نقول لكم في الدار بسيطه كتغنينا على المكونات الكيماويه اللي كتباع برا. الانسان ممكن كيف كنقول لكم دائما اشياء في البيت يستغلها وراه غتساعدو في الجسم ديالو، في الشعر ديالو، غتفيدو. كنت متاكده انها غتفيدو لانها مواد طبيعيه ما عمرها ما غادي تضرك. هذا العنصر هذا اللي غنتكلم عليه هو الارز. هذا عندي الارز الابيض، وممكن تستعملوا الارز الاسمر. الارز الاسمر اكيد عنده المكونات اللي كيمتاز بها اكثر من الرز الابيض، ولكن المهم الارز كيف ما كان عنده فوائد كثيره. ممكن نستافدوا منها لوجهنا ولا للشعر ديالنا ولا حتى البطن ديالنا. المهم كيف قلت لكم اليوم هذا الارز هذا، قبل ما نقول لكم الطريقه ديالو غادي نعطيكم بعض الفوائد. كاين اللي عارفها كاين اللي ما عارفهاش. المهم انا دائما كنحاول نفيدكم باشياء بسيطه وفي نفس الوقت غنيه. المهم فوائد الارز، كنعرفوا ان الارز كيحتوي على واحد الماده كتسمى اينوزيتول. هي كربوهيدرات كتعمل على التقويه ديال مرونه الشعر، وعندها فوائد كثيره. انها كتحسن نمو الشعر، كتعمل مياه الارز على معالجه تساقط الشعر بالنسبه للمراه اللي كيطيح لها شعرها بزاف وهذه. كيحتوي على الاحماض الامينيه، كيعمل على تجديد الشعر وزياده نموه. الواحد اللي ما كيطولش ليه شعره. كتحتوي على فيتامينات ما شاء الله، فيتامين او، فيتامين سي، فيتامين بي، وكتزيد من سرعه نمو الشعر. وركوا على هذه مزيان. فعلا الارز، الماء ديال الارز كيساعد في نمو الشعر بواحد السرعه جميله ما شاء الله. جربوها وغادي تاكدوا من هذا الكلام اللي كنقول لكم. حاجه اخرى، كيقلل من تقصف الشعر لانه كيحتوي على البروتينات، كيساعد من التخلص من انقسامات الشعر، لانك عارفين كتحدث من انقسامات الشعر نتيجه للتعرض للتلوث الخارجي. كيساعد الشعر على فقدان صحته. التلوث الخارجي هو اللي كيخلينا ما الشعر ديالنا كيفقد الصحه ديالو، كيفقد اللمعان ديالو، يعني بزاف الحوايج كتاثر عليه. وهاد الاحماض الامينيه كتوفر في الماء ديال الارز، كتعالج لينا جميع الاضرار ديال الشعر وكتصلحه في نفس الوقت. ما نطولش عليكم. المهم هذه بعض من الفوائد كثيره ما شاء الله. انا بغيت غير نختصر لكم في هذه الحوايج هذه. بقاو معايا ان شاء الله باش نوريكم طريقه تحضير ماء الارز. وهذا ماء الارز راه ماشي غير للشعر فقط، راه ممكن ما شاء الله هاد زلافه ديال الارز ما ترميوش الارز، ممكن تاكلوه. الا ما بغيتوش تاكلوه طحنوه، الارز اللي غادي تبقى طحنوه مزيان وديروه ماسكات لوجهكم مع ملعقه عسل مع موارد. المهم لكم الاختيار على حسب الموجود عندكم في البيت. غادي ناخذ هاد الزلافه ديال الارز هاد الشكل.
وغادي نحاولوا نغسلوها مزيان، نحيدوا منها هذوك الشوائب الاوساخ اللي كتكون عالقه في الرز، وحتى الا كان المواد الا كان شي مواد ضاره فيه نحاولوا نشيلوها. نحاولوا نغسلوها مزيان حتى يولي الماء ديالو شويه نقي. هذيك الزلافه ديال الارز غتضيفوا عليها واحد 2 زلايف ديال الماء بهذا الشكل، وغندي نديروه يغلى فوق النار تيغلي مزيان، نطفيو عليه حتى يبرد. بما خليناه كيغلي نحاولوا نقلبوا على شي بخاخ فين غنصفيو فيه داك الماء. المهم بقاو معايا ان شاء الله، وغادي نرجع لكم الوقت اللي غادي يغلي لينا الماء. انا رجعت لكم دابا من بعد ما غلى لينا الرز. هذا هو الماء ديالو. غادي نحاولوا ندخلوا هذا الماء هذا في شي قطعه ديال الزاج. بهذا الشكل هذا تقريبا قنينه سخونه، وغادي نحاولوا نغلقوها ونديروها تخمر لمده 2 يومين بالثلاجه، ما تخليوهاش برا لانه هو كيفسد خارج الثلاجه. غادي تخليوه لمده 2 يومين كيف قلت لكم حتى يتخمر داك الماء، ومن بعد ان شاء الله غادي تحاولوا ديروه في شي بخاخ عندكم، الاحسن بلاستيك ولا دجاج. انا من الاحسن كنفضل الدجاج بحال هاد القريعه هادي ولا كبر منها. ديروا بخاخ واحد خليوه للشعر، وبخاخ خليوه البشره ديالكم الوقت اللي تبغيو تنعسوا ترشوا على البشره ديالكم الاماكن اللي بغوها، لان هو من غير هادشي اللي قلت لكم الفوائد ديال الشعر راه كيعالج البشره وكيبيضها. راك عارفه النشا اللي كتكون في الروز الفوائد ديالها لتبييض البشره. يعني ديروا قنينه صغيره بحال هذا الشكل هادي ديروها للوجه، وقنينه اخرى كبيره على شكل بخاخ نديروها للشعر، ويبقى مده اسبوع. نتوما ديروا غير هاد الكميه اللي قلت لكم باش تكفيكم مده اسبوع. ملي غادا تخمر كيف قلت لكم ملي غادا تخمر تحاولوا تفرغوها هنايا. انا لان لسه ما تخمرتش حتى يتخمر ان شاء الله بعد يومين. وعاد كيف قلت لكم غادي نديرو في هذا البخاخ هذا، وغنبدا نرش الاماكن المتضرره عندي في الشعر، او لا نرش الشعر كله، الجذور، هذا الجلده ديال الشعر، يعني على الشعر كامل. وكاين الانسان اللي كيفضل يديرو ومن بعد ساعتين يدوش. هو من الاحسن انكم ديروه وتخليوه مده يومين، راه ما كيضرش الشعر. مده يومين 3 ايام وتغسلوه عادي، راه ما كيضررش الشعر نهائي. احسن انا كنفضل انني نخليه يومين 3 ايام ومن بعد تغسليه. جربوا هذه القضيه كيف قلت لكم واحد المده وراه غادي تعجبكم ان شاء الله، لانها وصفه جميله بزاف. ولاحظوا الشعر ديال الاسيويات ما شاء الله، كاين في واحد المناطق ما شاء الله شعرهم راه وصل لهم حتى رجليهم بالارز كيستعملوه بكثره. هما كياكلوه وكيستعملوه الوجه لشعرهم لكلشي ما شاء الله شعرهم ما نعاودش لكم عليه. ايوا علاش لا حنا ما نستافدوش منه؟ كيف قلت لكم اللي مضر شعرها، اللي متقصف، اللي كيتساقط، شعرها اللي فيه باهت
ما فيش حيويه، ما فيش لمعان، غيصلح ليها. الوحده اللي ما كيطواش ليها شعرها، يعني على مود عاد كيطوال، غيصلح ليها بزاف. كيرطب الشعر، كيرطب الشعر مع المده ومع الاستعمال. غتلاحظي انه داير بحال بحال الماسك اللي كدير الشعر، بحال شكل بروتين بحال هكاك. راه ممكن تستغناي حتى ملي كتبغي تغسلي شعرك وتبغي ديري هذاك الماسك اللي من بعد الشامبو، ممكن ديري هذا الماء هذا وديريه في شعرك وتخرجي بلا ما تغسليه. يعني تبارك الله عنده بزاف الاستعمالات. المهم تبعوا هادشي اللي قلت لكم وراه غادي يعجبكم ان شاء الله. ما تنساوش حبايبي الضغط على اللايك وشير الاصدقاء ديالكم، وضروري تخليو لي كومونتير لتحت. حتى بالنسبه للوصفات اللي قبل اللي كنت حطيت لكم، راه ما كنحطش لكم شي وصفه الا ما كنتش متاكده من الفعاليه ديالها وحتى من الفوائد، وانها لا منفعتكم ما غادي تضركم. حطوا لي تعاليقكم زوينه، شجعوني بها. اللي جربت شي وصفه تقول لي شنو واش نفعتها ولا ما نفعتهاش ولا هادي، وغادي نجاوب ان شاء الله على الاسئله ديالكم والتعليقات. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.